كل سنة وانتم طيبين وعلى طول في انتصار بمناسبة 6 أكتوبر ونصر أكتوبر العظيم. ربنا يخلي جيشنا وتحيا مصر ويجعل منتصر على طول إن شاء الله. الجيش المصري رسالة حب وتقدير بأمانة، والفضل اللي احنا فيه حاليا والاستقرار كوطن وكبلد بسبب الفضل ربنا ثم الجيش المصري. كل سنة وانتم طيبين، والسنة الجاية كده وانتم في أفضل حالة وفي أفضل سعادة، ونكون في أمن واستقرار بيكم برضو. كل سنة طيبين، وكل 6 أكتوبر وانتم طيبين، وفعلا انتم كل يوم عن يوم بتثبتوا ان انتم فعلا قد المسؤولية. نشكر ربنا فعلا ان احنا ورانا ظهر يدافع عنا ويسندنا. كل سنة ومصر وكل أفرادها مدنيين وعسكريين بألف صحة وخير. شكرا لجيش مصر، كل سنة ومصر وشعبها وجيشها وأرضها بخير، وهي تحت قيادة الجيش المصري.